أراد رجل من الأعراب الزواج من ابنة عمه فغال عليه أبوها في المهر ليحول بينه وبين غرضه فسعى الأعرابي في طلب المهر بين قومه فلم ينجده منهم أحد فلما ضاق به الحال قصد رجلا من المجوس فأنجده وأعانه حتى تزوج من ابنة عمه حفظ الأعرابي الود وقال في المجوسي شعرا كفان المجوسي مهر الربابي فدا للمجوسي خال وعم وأشهد أنك رطب المشاش وأن أباك الجواد الخضم وأنك سيد أهل الجحيم إذا ما ترديت في من ظلم تجاور قارون في قعرها وفرعون والمكتني بالحكم فقال له المجوسي ويحك أحسنت إليك وأعنتك بالمهر ثم كافأتني بأن جعلتني في الجحيم فقال له الأعرابي هذان أمران منفصلان وإني أكرمتك أما يرضيك أني جعلتك مع ساداتها فرعون وقارون وأبي جهل إلى اللقاء